عطي ارواحي دقيقه معايا، الله يعطيك ما تمناي. Mesdames et messieurs، انا هاد البطاطا ما قدرت لهاش، عندها واحد 60 سنه وهي تسنى هنايا، ما صرا لها والو، ما بوجات، ما دارت والو مسكينه. Ça va بطاطا؟ شكون اللي بابا. عمي مجيد واش؟ يعطيك الصحة على عمي ماجد يحب يقصر. و insistit. غادي نسيبي قلت لك بلي blague. Insistit، قالوا لي هكذا ودوك عيطها عيط قال لي هكذا. مش عيطي لباباك باش كارها حياتها. لا لا، ما عنديش بزاف من اللي درتها. يا ربي سامحنا يا ربي، حكمتك flagrant délit، قلت لي نروح لباباك راح. جاي هكذا على الزهر، جاي على الزهر. إيه، وشنو هذه معناتها؟ ادنا برتاكا برك. ادنا. ادنا دقيقة. ادنا دقيقه برك. السلام عليكم، ça va؟ لاباس؟ الحمد لله. غدوه ان شاء الله نتلاقاو. نتعشاو. قالوا ديريها في الالومنيوم. قلت لك. فيها وكملي. لا لا، خلاص خليها دوكا. ان شاء الله كي تكبر تاكل البطاطا هذيك وليدي، OK؟ شنو؟ قول بابا كي طلعت. السلام عليكم، هيا تهلاي، غدوه ان شاء الله. صح. وزيدي لها حتى تلقي ال four هذا، ايه واحد سخانه في ال four. هذاك سخانه في الدار. قاعد بيا كي مشى على 106. يا ربي يعطيني العقل، هذه كاع تحب البطاطا consommé تيها باك شنو؟ كيف يسقس عليها البطاطا، هاي مازالها، هذا نستنى بالك ان شاء الله نستقهووا بها صباح. بنتنا، يا صباح الخير، صباح الخير، قريب ان شاء الله. كيف نخدم؟ خدام انا، بكرتي على بالي. Bon courage بقدرك. صح اختي صح. بيها البطاطا دابت، سبحان الله وش صار؟ بركه، الناس ولاو يعيطوا لي يسقسوني البطاطا. شنو هذا؟ هي ارواحي.